بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن. أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت. فاغفر لي ما قدمت وأخرت وأسررت وأعلنت، أنت إلهي لا إله إلا أنت. اللهم إني أستغفرك مما تبت إليك منه ثم عدت فيه، وأستغفرك مما جعلته لك على نفسي ولم أوفي لك به، وأستغفرك لما أردت به وجهك فخالطني فيه ما ليس لك، وأستغفرك للنعم التي مننت بها علي، وأستغفرك للنعم التي مننت بها علي وتقويت بها على معصيك. رب اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري كله وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي خطاياي وعمدي وجهلي وهزلي وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم ارحم تضرعنا بين يديك، وقومنا إذا اعوججنا، وقوينا إذا استقمنا، وكن لنا ولا تكن علينا. اللهم نسألك يا غفور يا رحمن يا رحيم أن تفتح لأدعيتنا أبواب الإجابة. يا من إذا سأله المضطر أجاب، يا من يقول للشيء كن فيكون. اللهم لا تردنا خائبين، وآتنا أفضل ما يؤتى عبادك الصالحين. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتني وثقل موازيني، وحقق إيماني وارفع درجاتي، وتقبل صلاتي واغفر خطيئاتي، وأسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة. اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إني أسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. نسألك يا الله سترك الذي لا ينكشف، نسألك يا الله سترك الذي لا ينكشف، وعفوك الذي لا تعقبه عقوبة، ومغفرتك التي لا تترك ذنبا، ورحمتك التي تغنينا بها عن رحمة من سواك. يا رب ابن لي عندك بيتا في الجنة يظله عرشك وينيره وجهك وتجمعني فيه بمن أحب. يا رب ازرع في قلبي حبك، اشغلني بك وحدك، قربني إليك أكثر كي لا أبكي إلا من أجل شوقي لنور وجهك. اللهم حبك وعونك ورضاك، اللهم لطفك، اللهم الحاجة، كل الحاجة إليك. اللهم اغفر لما رأته عيني وأنت لا ترضاه، اللهم اغفر لما سمعته أذني وأنت لا ترضاه، اللهم اغفر لما نطق به لساني وأنت لا ترضاه. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. قال الرسول صلى الله عليه وسلم في فضله: أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة، وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي: لا إله إلا الله
وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. يا رب الجنة وبراد الجنة ولباس الجنة وطعام الجنة وشراب الجنة وبيوت الجنة وضياء الجنة وصحبة الجنة ورؤية خالق الجنة. اللهم صل على قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، واحشرنا في زمرته، واجعلنا من أهل شفاعته، وأحينا على سنته، وتوفنا على ملته، وأوردنا حوضه يا حي يا قيوم. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا عاريا إلا كسوته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا مؤمنا إلا ثبتته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته. اللهم اصرف عنا المصائب، ورد عنا النوائب، وكف عنا كل المحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احلل الحبال المعقدة، وسهل الأمور المشددة، واجعل لنا من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم اجعلنا ممن عفوت عنهم ورضيت عنهم وغفرت لهم وحرمت عليهم النار وكتبت لهم الجنة. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا رب العالمين. اللهم أخرجني من أشد الضيق إلى أوسع الفرج. اللهم لا تبليني فيما لا أستطيع عليه صبرا. اللهم زد قلبي أمنا وأمانا، وزد عليه سكينة واطمئنانا. اللهم إني أسألك أن تصرف عني شتات العقل والأمر والتفكير. اللهم احرمني لذة معصيتك وارزقني لذة طاعتك. رب اجعل لنا من عطائك ما يسد عنا أبواب الحزن والضيق، ويفتح لنا أبواب السعادة. اللهم اغسل قلوبنا من أوجاعها، وارزقنا من فيض كرمك سعادة لا تنقطع. ربنا أشرح صدورنا ويسر أمورنا يا أكرم الأكرمين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم وأنت المؤخر، وأنت على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة لنا إلا بك يا أرحم الراحمين. يا الله، إني أدعوك دعوة المهلك، دعوة من يأس من جميع من حوله، ليس لي من أشكو إليه غيرك. اللهم ازرع السعادة في قلبي، اللهم الطف بي ويسر لي أمري وحقق مبتغاي. أنت أملي ورجائي، وبك أستعين وعليك أتوكل. سبحانك إنك على كل شيء قدير. اللهم إننا لا نعلم ما تحمله الأيام لنا في بطون الغيب، ولكننا نؤمن بأنك أنت السميع العليم القدير الكريم. فاجعل ما سيأتي خيرا مما قد أتى، وما سنستقبله من الأيام أسعد مما قد مضى. اللهم احفظ بيوتنا واملأها سكينة وطمأنينة، واصرف عنها الحسد والشرور. اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار، وأعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأعوذ بك من فتنة الدجال. اللهم زدنا ولا تنقصنا،
وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. اللهم إني استودعتك محشري، فاجعله تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم إني استودعتك ميزاني، فثقله بما شئت، لأن حسناتي لا تكفي، ودبرني لما فيه خير لي وصلاح، فإنني لا أحسن التدبير. اللهم إني استودعتك كتابي فيمنه، اللهم إني استودعتك كتابي فيمنه لي. اللهم إني استودعتك وجهي فبيضه يوم تسود وجوه. يا رب الأمنيات، قربها، هونها، يسرها، باركها، وأنسنا بها يا رب. يا رب اجعل كل ما نتمناه قريب من أعيننا كقرب قلوبنا لأنفسنا يا رب. يا رب اجعل كل ما نخشاه بعيد عن أعيننا كبعد السماء عن الأرض. اللهم أمنياتنا ودعواتنا، اللهم ما في صدورنا، اللهم الجنة والنعيم الأبدي. اللهم إني وليتك أمري، فأعوذ بك من ضيق صدري ومن فراغ صبري، واجعلني يا رب ممن نظرت إليه فرحمته وسمعت دعاءه فأجبته. اللهم جدد روح تفاؤل فينا، ولا تجعلنا ضعفاء أمام ظروف الحياة. ازرع فينا الطاقة الدائمة، وحبب إلينا أيامنا، وحبب إلينا أيامنا كيفما كانت يا رب. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم استجب لنا ما نعجز عن قوله، ما يصعب علينا صياغته، وأنت تعلمه. اللهم تقبل كل دعوة ساكنة في صدورنا ولا نعلم كيف نرفعها إليك. اللهم استجب لنا ما نعجز عن قوله، وما يصعب علينا صياغته، وأنت تعلمه. اللهم تقبل كل دعوة ساكنة في صدورنا ولا نعلم كيف نرفعها إليك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. لبيك اللهم عفوا وعافية، لبيك اللهم إجابة بعد إجابة، لبيك رضا وحسن خاتمة، لبيك ربي. وإن لم أكن بين الحجاج ملبيا، فاللهم بدل أقدارنا إلى أجملها، فإنك القادر الذي لا يعجزه شيء. اللهم كن لأمنياتنا مجيبا، ولضعفنا سندا، ولانكساراتنا جابرا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تلطف بحالنا، وأن ترحم ضعفنا وقلة حيلتنا. نسألك يا رب قرب الإجابة، نسألك أن تبشر قلوبنا بما نرجوه، وأن تبعد عنا ما نخشاه. يا رب أنت المعطي الوهاب الرحيم، لا تردنا يا رب. فرح قلوبنا يا رب، واجبر كسر قلوبنا يا جبار. يا رب برحمتك يا رحيم، حقق لنا ما نريد، ولا تفجعنا بما لا نريد. اللهم كما أحييت الأمل في قلوبنا مجددا، اجعل إجابتك لدعائنا قريبة، واجعل ما أصابنا من حزن يا رب تدبير منك للإجابة، لتجعل الفرحة أعظم. اللهم إن رحمتك وسعت كل شيء، ونحن أشياء، وأنا شيء، فارحمنا برحمة تسعد بها قلوبنا يا رب العالمين. اللهم إننا نخاف الموت على غفلة، ونخاف الموت على معصية، ونخاف من ظلمة ووحدة القبر. اللهم اهدي قلوبنا، اللهم اهدي قلوبنا، واغفر لنا يا رحمن ورحيم، ولمن سبقونا
وأحسن خاتمتنا يا الله. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية، وميتة سوية، ومردا غير مخز ولا فاضح. يا رب جنتك، يا رب جنتك، حين يجف الدم بجسدي، حين تتوقف نبضات قلبي، حين تنقطع أنفاسي، حين تجمد أطرافي. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، وهون علينا سكرات الموت. اللهم ارحم قبورا ضمت في جوفها من يحب، واجعلها بردا وسلاما يا الله. اللهم ارحم جميع موتانا وموت المسلمين، واغفر لهم، اجمعنا بهم في الفردوس الأعلى من الجنة يا رب العالمين. يا رب لا تجعل الشمس يوم عرفة تغيب إلا وقد سترت عوراتنا، محوت سيئاتنا، وقبلت توبتنا، وفرجت همومنا، وغفرت لموتانا، وحققت أحلامنا وأمنياتنا وما نريد وما نرجو. اللهم آمين. بقدرتك يا رزاق يا كريم يا قريب يا مجيب. اللهم لا تخرجنا من عشرة ذو الحجة إلا وقد غفرت ذنوبنا، وسترت عيوبنا، وأعتقت رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأهلنا وأرحامنا وأحباءنا وجميع المسلمين من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تقبل الله منا ومنكم صالح القول والعمل، وعفى عنا وعنكم التقصير والزلل، وجعل عيدكم بالمسرات موصولا، وعملكم عنده مقبولا. أعاده الله علينا وعليكم بالخير والبركة والعز والتمكين، وجعلنا وإياكم من عباده الفائزين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين.